معقمه الحانوت نعقموها، فهمني؟ ولينا احنا ال bavette، les gants، ال gel désinfectant، ال gel تاعنا هذوك اللي يبيعوا فيهم pharmacie، فهمني؟ الاحتياط لازم بين ال client 1.5 متر، عامل لهم انا تشوف فيها rideau ما يدخلوش من بعيد ال client نمدلو. بالنسبة للحم انا نذبح بامور قانونيه، نعدي l'abattoir، ثم ال vétérinaire، ثم les taxes ندفعوا فيهم، taxe d'abattage، taxe contrôle sanitaire، فهمني؟ هذوما ندفعوهم. الكاميون اللي يجيبوا فيها معقمه، فهمني؟ متعدى على les gens. الحريف نتاعنا هو عنده ياخذ الصف نتاعو، ونحن عندنا جفال واحد ديما ننظفه والسطرب. نستعملوا في الجاء وجفال، فهمني؟ معناها نعقموا به الحانوت ونريقلوا به كل شيء، معناها نحن بصفة عامه. كما قاعد تشوف استعمال ال bavette، ال métrage انت قربت لي اكثر، تو انا مخلي 2 متر بيني بين ال client، كومانديت بالتليفون هيكل غادي احضر ال commande نتاعو نكلمو يجي يهزها كما قاعد تشوف في الفيترينا. برشا مشاكل في الخدمه، في كل شيء. في الخدمة كي تشوف في نص النهار نحن وقت نبدا نخدموا يجوا معنا يسكروا الحانوت، فهمني؟ نحن وقت خدمتنا معناها مضرين برشا، فهمني؟ و حتى في الخدمة مضرين، ما مش كما قبل، مش كما توا. قبل كانت خير الخدمة، توا لا. كان جيت معناها نهزك نوريك السلعة اللي موجودة في الدار تو تروح، مول الحانوت يدي الله منك، كان نزيدوا مدخره كل واحد يمشي الدار. قسما بالله الله يرحم والديه مول الحانوت هكا يعاون فينا معاونا، تشوف فيها هذه كل واحد يروح ب 10,000. انت تصور تجي 8 تاع الصباح تروح ل 11 باش تخدم. عندك الاسواق الدواب مسكره، الاسواق مسكره، ما نجموش نجيبوا سلعه، فهمتني؟ سلعه ناقصه برشا. هذيك اكبر مشكلة، السلعة فهمتني ما ثماش، فهمتني؟ ونص نهار نسكروا ل 11. وقتاش باش نخدموا، وقتاش فهمتني باش نحضروا سلعتنا، يجي ال client مازال يقام من النوم، ال client يجيك نص نهار نقولوا كهو كملنا روحنا. راهي ثم ناس بارونات راهم يغطيوا فيها البارونات الكبار اللي هم السياسيين. يرحم والديك ان شاء الله لفته لك الواحد، راهو وش نقول لك، راهو الضغط ياسر راهي يولد الانفجار، راهو الضربة هذه اللي باش تجي راهي باش تهز اليابس والطري، راهو اخي بحاجة انك تنحي القوت المواطن، مواطن عادي، مواطن ويعلم به ربي، يا رئيس الدولة يا رئيس الحكومة، راه ثم بارونات قاعدة تخدم في البلاد هذه، راهي كلاتنا، راهي مش كلات، اما نهار ما عندهم مش يهربوا، راه ما عندهم مش يهربوا، الحدود مسكره. يشدوهم اخويا، ماك المحتكرين، هاك البارونات، هاك الواحد، الى متى باش نقعدوا هكا؟ الى متى؟